عزيزي العميل، سريعا كده هنتكلم عن غسالة 8 كيلو تنشيف 100% ال جي دايركت درايف. الصناعة، لو هنتكلم عن الصناعة بتاعتها، صناعة صيني تحت الشرف طبعا مهندسين كوريين، نفس جودة الكوري اللي كانت بتنزل كوري دلوقتي بتنزل صناعة صيني بالكامل، عليها ضمان 10 سنين على الموتور وسنتين شامل. الموتور بتاعها هنتكلم عن الموتور دايركت درايف، موتور الدفع المباشر الانفرتر. الموتور موفر جدا في الطاقة بدون سير، بلغة الفنيين بدون سير. من خصائص الغسالة ال 8 كيلو التنشيف 100%، في عندي فيها تعقيم بالبخار. في عندي خاصية السكس موشن، لو هنتكلم عن السكس موشن في عندي خاصية السمارت ثينك اللي انا اقدر اشبكها بالانترنت واي فاي عندي في البيت وشغال عن طريق الجوال. بس بما يخص اجهزة التاجون او اجهزة ال جي اللي هي السمارت ثينك، في منها نوعين، في نوع بيشتغل على الاندرويد او اس فقط، وفي نوع بيشتغل على اي جوال او اي سمارت فون. التاجون بيشتغل على الاندرويد او اس فقط. تمام. الغسالة زي ما قلنا ضمان 10 سنين على الموتور، سنتين شامل، بتنزل أعلى كفاءة للموتور وأقل استهلاك للكهرباء. تنزل كلاس اي، تستهلك معاه 140 كيلو واط في الساعة على مدار السنة. استهلاكها حاجة بسيطة جدا، وكفاءة الموتور بتاعها عالي جدا. بنتكلم في حوالي 1400 لفة في الدقيقة أو 1400 ار بي ام للحالة الداخلية أو للموتور نفسه. طريقة التشغيل بتاعتها بنضغط على الباور، بنشغل لوحة الكمبيوتر دي كلها. طبعا بكون حطيت الملابس بتاعتي والغسالة من الداخل، الحلة كلها ستانلستين. حلة ما شاء الله كويسة جدا، وزائد عليها ان هي موضوع السكس موشن، 6 حركات للحلة بتعمل لي عملية احتكاك للملابس اكتر، فبتديني جودة نظافة اعلى جدا. تمام. بالنسبة للدرج المسحوق عندي هنا، المكان الكبير حجم المسحوق، المكان الاصغر دوت حجم المسحوق او الموبايل، المكان اللي هو الصغير خالص ده حاجه سوفت نير او الدولي او المعطر. بضغط كده افك الدرج المسحوق عشان احاول اغسله وانضفه كل فين وفين، وارجع برضو اركبه عادي مفيش اي مشاكل. بحط المسحوق بتاعي وبضغط على زر الباور، بشغل لوحة الكمبيوتر دي كلها زي ما قلنا. بختار برنامج عندي من البرامج اللي عندي هنا ديت يمين ويسار، وبعد كده بدوس ستارت. نوعية البرامج عندي بنتكلم عن القطن، بتكلم عن القطن بلس لو انا حاطط قطن زائد اي خامة تانية. بتكلم عن خليط الميكس الوان ملابس ملونة والكلام دوت. بتكلم عن عناية سهلة الحاجات اللي هي اللانجير والحاجات الخفيفة. بتكلم عن اللحاف. بتكلم على عناية ضد الحساسية الالرجي كير، ده الملابس اللي هي خفيفة جدا، الاندر وير مثلا والحاجات اللانجير والحاجات ديت. وبتكلم على الملابس اللي هي ليها احتكاك اكتر بالحيوانات الاليفة في البيت. كل البرامج اللي هي متظلله باللون الاحمر دي بيبقى داخلها ستيم بخار، الغساله فيها تعقيم بالبخار. بغسل بالميه زائد تعقيم بالبخار. عندي بيبي ستيم كير او عناية ملابس الاطفال بالبخار، ده بيديني تعقيم اكتر لملابس الاطفال اللي ليها احتكاك بالبشره. عندي ملابس رياضيه، عندي عناية لطيفه، عندي عناية بالبقع. عندي غسيل سريع 30 دقيقه، ده بيديني تنشيف 75% بس مش 100%. عندي دورة تجفيف اللي هو الارتداء مباشرة دايركت وير. وعندي ووش اند دراي 5 كيلو، لو انا عندي ملابس قليلة شوية بعمل لها غسيل وتجفيف 5 كيلو. في عندي داونلود سايكل دوت اتكلمنا عليه قبل كده، اللي هو زي نظام كارت ميموري في الجوال. بحاول ان انا ممكن اصنع برنامج من لوحة الكمبيوتر دي، اختار برنامج واعدل في المعطيات بتاعته عن طريق الشاشة ديت، واسيفه على الداونلود سايكل. باجي بعد كده عشان اشغله اطلعه على طول من الداونلود سايكل وادوس ستارت على طول. بختار البرنامج، بيطلع لي المعطيات بتاعتي هنا، سواء درجة الحرارة، بيقول لي درجة الحرارة 40 60 90 95 مثلا. موافق ماشي، مش موافق ممكن اعدل في درجة الحرارة او اعدل في عدد لفات الحلة او الار بي ام بتاع الموتور نفسه اللي هو العصر نفسه. في عندي بعد كده في دراي، لو انا عايز انشف بس اوديها مثلا غسلت حاجة على ايدي وعايز اديها دورة تنشيف بس. في عندي البري ووش، البري ووش ده برنامج ما شاء الله ممتاز جدا. البري ووش ده اللي هو غسيل مبدئي. غسيل مبدئي دوت اللي هو لو انا مثلا حطيت الملابس بتاعتي وحطيت المسحوق بتاعي، الغساله بتسحب ميه بتعمل لي عمليه، بتديني غسله اوليه اللي هي تطرد الاتساخات اللي هي السطحيه او الاتساخات اللي هي الظاهره، وبعدين بترجع تسحب ميه تاني وتغسل الغسيل مظبوط. عندي اللي هو المفتاح اللي هو موجود عليه النجمه ده هنا، وبيقول لي اكسترا فانكشن هولد 3 سكند. لو عندك في مفتاح عليه زرارين اضغط عليه هولد 3 ثواني عشان تشغل الوظيفه اللي على النجمه ديت. بضغط هولد 3 ثواني عشان افعل وظيفه التيوب كلين اللي هو تنظيف الحوض. في عندي بعد كده رينس، بختار عدد مرات الشطف او رينس بلس اللي هو انا عايز ازود شطف اضافي مع البرنامج. كل برامج من البرنامج دي كده كده متسيف عليها عدد مرات الشطف، لو انا عايز ازود بزود. لو انا عايز الكريس كير، الكريس كير اللي هو منع التجاعيد، اللي هو بضغط هولد 5 او 3 ثواني عشان افعل موضوع الوظيفه اللي تحت اللي هي كريس كير. في عندي ديلي اند اللي هو برنامج تاخير دورة تشغيل، لو انا عايز حطيت الملابس بتاعتي وحطيت المسحوق وكل حاجه وعايز اخلي الغساله تشتغل بعد 3 ساعات، بعد 6 ساعات، بعد 9 ساعات، عن طريق الديلي اند دوت بيطلع لي التوقيت عندي في الشاشه هنا. بضغط عليه هولد 3 ثواني عشان افعل وظيفه شيل لوك او الشيل لوك اللي هو اي قفل ضد عبث الاطفال. عندي الاد ايتم دوت اللي مشهور بيه غسالات ال جي.
لو انا حطيت الملابس بتاعتي واخترت البرنامج ودوست ستارت، طبعا بتقفل ما بتفتحش الا بعد ما اخلص الدوره. لا ده ايتم اللي هو دوت، بضغط عليه بيوقف الغسيل وبيسحب لي الميه تحت منسوب فتحه الباب. بعدين بيفتح لي الباب، بقدر ان انا اضيف الحاجات اللي انا نسيتها، وبعدين بقفل الباب وارجع ادوس ستارت تاني، بتكمل مطرح ما وقفت. الغساله 8 كيلو تنشيف 100% ال جي فاتل سمارت ثينك، صناعه صيني بالكامل. بس حاجه من الحاجات او من الغسالات اللي تصنيفها درجه اولى يعتبر. غساله فيديو صناعه تقيله جدا، تعيش معاها كويس. يعني لو هنتكلم منافستها ببقيه الشركات، هي غساله لا يستهان بيها. وموضوع السمارت ديونز التشخيص الذكي هو لسه ما اتفعلش في الوطن العربي، بس هيتفعل قريب. ده التشخيص الذكي لو حصل عندي مشكله او اي حاجه، اقدر بالتليفون وانا قاعد عن طريق جهاز كشف موجات كهرومغناطيسيه، هيبقى موجود عند الوكيل او هيبقى موجود في الافتر سيل عند شركه ال جي نفسها. يقدر بالتليفون اعرف فين مكان العطل بالظبط، من غير ما يبعت لي فني ويعمل لي تشيك والشغل دوت يعني. تمام، شكرا.